السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصحح معكم البروبليم تاع ليكزام ناسيونال 2020 لا سيسيون نورمال. نبداو على بركه الله. Soit si le f sa courbe représentative d'un repère orthonormé O et G وغناخدو من بعد ملي غنديرو الكونستركسيون تاع لا كورب ديال لا فونكسيون f غناخدو لونيتي هي 2 سنتيم. نبداو بلا بروميير كيستيون. La première question, on a montré la limite moins l'infini est plus infini et la limite plus infini est moins l'infini. On la limite moins l'infini. On a la limite quand x tend vers moins l'infini, f de x est égal à la limite quand x tend vers moins l'infini. On va remplacer f بداكشي اللي كتساوي. إذا نشوفوا واش كاين فورم انديتيرميني ولا لا. موان لانفيني في موان هي بلوس لانفيني بلوس غيال غتعطينا هي بلوس لانفيني. نمشي لهادو موان لانفيني موان دو هي موان لانفيني. لا ليميت كون طونفير هادشي لموان لانفيني تاع ليكسبونونسيال هي زيرو، دونك هادي غتعطينا موان 4 وهادي غاوتينا تعطينا زيرو، دونك زيرو في موان 4 هي زيرو، فهادشي غتعطينا زيرو، دونك لا ليميت غتبقى لنا هي بلوس انفيني. دونك غنقول لا ليميت ايكالا بلوس انفيني وغنقول علاش كار نقول علاش حطيت ديك بلوس انفيني. كار لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني تاع هاد البولينوم هادي موان اكس بلوس 5 سور 2 موان لانفيني في موان تعطينا بلوس انفيني، و بلوس انفيني بلوس 5 سور 2 راه هي بلوس انفيني. مزيان. اي لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني تاع ليكسبونونسيال اكس موان 2 موان 4 هاديك كنا غتعطينا هي موان 4. علاش؟ لان ليكسبونونسيال تاع موان لانفيني هي زيرو، لان عندنا هاد لا ليميت هادي لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني. نقدر هنا ندير شونجمون دو فاريابل تاع ليكسبونونسيال دو اكس هادي ايكالا زيرو، دونك هادشي اكس موان 2 راه طون فير vers moins l'infini, donc l'exponentielle تاعها غيكون طون vers 0. مزيان. et la limite quand x tend vers moins l'infini باقي ما درتش هاديك 1 demi exponentielle x moins 2 حتى هي غتكون 0 fois 1 demi اللي هي 0، دوك غتعطينا هادي كامله 0 وهادي غتبقى لنا بلوس انفيني. داكشي علاش درت لا ليميت بلوس انفيني. دونك ولا بار سويت ولا شي حاجه بحال هكا لا ليميت quand x tend vers موان لانفيني تاع اف دو اكس هي شحال؟ هي بلوس انفيني. دونك هنا عطاتيني هادي موان لانفيني، هادي غنمشي نرومبلاسي اكس بلوس لانفيني، بلوس انفيني موان 2 هي بلوس انفيني، ليكسبونونسيال تاع بلوس لانفيني هي بلوس انفيني، مع هاد موان 4 غتبقى بلوس انفيني، وهادي بلوس انفيني، بلوس انفيني فوا بلوس انفيني هي بلوس انفيني، مع هاد الموان غتعطينا موان لانفيني، ومع هاد الموان لانفيني غتعطينا موان لانفيني. موان لانفيني هي موان لانفيني بلوس 5 سور 2 هي موان لانفيني، دونك غنقول لا ليميت ايكالا موان لانفيني وغنقول علاش كار لا ليميت كون اكس طون فير بلوس انفيني تاع موان اكس بلوس 5 سور 2 هادي راها بولينوم غناخد غير المونوم دو بلو دوغري اللي هي موان اكس بلوس انفيني في موان هي موان لانفيني. مزيان. اي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini تاع moins 1 sur 2 exponentielle x moins 2 لا ليميت تاع هادي كتكون كتساوي موان لانفيني. علاش؟ ما تنساوش هاد لا ليميت هادي لا ليميت quand x grand x tend vers plus l'infini تاع ليكسبونونسيال دو x هادي راه هي بلوس انفيني. نقدر ندير هنا شونجمون دو فاريابل، دونك بلوس انفيني موان 2 هي بلوس انفيني، دونك عندي هادشي هاد اكس موان 2 راه طون فير بلوس انفيني، دونك هاد ليكسبونونسيال غادي يقرب لبلوس انفيني، بلوس انفيني في موان 1 سور 2 بلوس لانفيني فوا غيال نيجاتيف غتعطيني موان لانفيني. وهادي غنابليكي على هادي غتعطينا بلوس انفيني موان 4 اللي هي بلوس لانفيني، دونك موان لانفيني في بلوس لانفيني موان لانفيني في بلوس لانفيني غتعطينا موان لانفيني، ومع هاد موان لانفيني غتعطينا موان لانفيني. ردوا البال هاد الموان راه دخلتها في الكالكول هي موان لانفيني. دونك لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني تاع اف دو اكس هي شحال؟ هي بلوس انفيني.
نمشي معكم لا دوزيام كيستيون بتيتا. قالوا لنا ديمونطري كو لا دروات دلتا ديكواسيون y égale à moins x راه est une asymptote oblique de la courbe C de f au voisinage de moins l'infini. دونك اش غندير هنايا غادي نمشي نكالكولي لا ليميت في موان لانفيني. علاش؟ لان قالوا لي او فوازيناج دو موان لانفيني تاع شنو؟ تاع اف دو اكس موان y. on a la limite quand x tend vers moins l'infini تاع شنو؟ تاع اف دو اكس موان y. شحال خصني نلقاها؟ بويسكو قالوا لي تما ايتون اسيمبتوت اوبليك، دونك في هاد لا ليميت خصني نلقى زيرو. دونك اف دو اكس راه هي هاد مزيان. دونك نحاول نصغر شويه الكتابه باش تجيني مقاده، ولا نعاود نكتب هنا لا ليميت تاع هادشي ما غيبقاش لي سباس هنا فين نكتب. دونك عطاتيني موا ايكغيك. شوفوا ايكغيك شنو فيها؟ موا ايكغيك. دونك غنمشي لهاد ايكغيك وغنضربها في الموا. دونك عطاتينا بلوس اكس موان 5 سور 2. نضرب، ما تنساش تضرب ديك ايكغيك كامله في الموا، ماشي تعطي لي موا غير ديك موا اكس، لا حتى 5 سور 2 خصك تضربها في الموا. دونك هاد 5 سور 2 غتمشي مع هاد موان 5 سور 2، موا اكس غتمشي مع اكس. دونك غتبقى لنا تيكال لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني. اشنو غيبقى لنا؟ غيبقى لنا غير هادشي. هاد لا ليميت راه فايت حسبناها في هاد لا ليميت هادي، في لا ليميت في موان لانفيني الا عقلتو. دونك هادي شحال عطاتنا؟ موان هنا موان لانفيني موان 2 هي موان لانفيني. اكسبونونسيال تاع موان لانفيني راه هي زيرو. ملي كنقول ليكسبونسيال راه كندوي بالليميت. دونك هادي عطاتينا زيرو، موان 4 هي موان 4، وهادي شحال؟ هادي غتعطينا زيرو، و زيرو في موان زان دومي هي زيرو، زيرو في موان 4 هي زيرو. دونك غنقول لا ليميت كتساوي زيرو، ونقول علاش. نعاود نقول داكشي اللي درت في لا كيسيون في لا ليميت في موان لانفيني. كار لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني زيرو في موان 4 هي زيرو. ندير هنا كوم، شوفوا معايا شنو غنكتب. كوما شنو عندي؟ جوج تاع الحوايج. لا ليميت في موان لانفيني تاع اف دو اكس شحال لقينا قبيله هي بلوس لانفيني، اي هاد لاكولاد راه كنقصد بها اي لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني تاع اف دو اكس موا ايكغيك شحال لقيتها؟ لقيتها زيرو. دونك هاد لي كونديسيون بجوج غيقولوا لي بان سي دو اف ادمي هاد لا دروات ديكواسيون ايكغيك كوم اسيمبتوت اوبليك au voisinage de moins l'infini. Donc, petit b قالوا لي résoudre l'équation exponentielle x moins 2 moins 4 égale à 0. عاد تبوي مونطري شي حاجه تما. نمشي نبدا بليكواسيون. دونك اول حاجه غنبدا بها هي سوا x appartient à r. علاش؟ لان ديك ليكواسيون راه مديفيني على r كامله. on a دونك باش ندير ريزوليوشن تاع ديك ليكواسيون غنمشي بلي زيكيفالونس. on a exponentielle x moins 2 moins 4 égale à 0 si et seulement si exponentielle de x moins 2 égale à 4. باش نلقى هاد اكس خصني نحيد ليكسبونونسيال. دونك باش نحيد ليكسبونونسيال خصني ندخل لا فونكسيون ريسيبروك تاع ليكسبونونسيال هي الالين. دونك غندخل هنا الالين وهنا الالين. هنا ملي غندخل الالين غتلقى لا فونكسيون مع سا ريسيبروك غتعطينا هادشي اللي كاين هنا x moins 2. وما تنساوش راه دخلت ابليكيت لا فونكسيون الين. دوك غتعطيني هنا الين دو 4 سي اي سولمون سي اكس هاد موان دو غتمشي لهاد جي غتولي عطينا هي 2 بلس الين دو 4. قالوا لي غيزو. دونك خصني نعطي لونسومبل دو سوليسيون. دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ار تاع هاد ليكواسيون هادي شحال لقينا من سوليسيون؟ واحد اللي هو 2 بلس الين 4. ندوز لديك بوي. قالوا لنا بوي مونطري كو لا كورب سي دو اف اي au-dessus de delta sur l'intervalle et en dessous de delta على واحد الانترفال اخر. دونك هنايا قالوا لنا ليتود تاع شنو؟
تاع لا بوزيسيون غولاتيف على ار كامله. مزيان. دونك اشنو خصني ندير هنايا؟ خصني ندير الطابلو تسين تاع شنو؟ تاع اف دو اكس موان دلتا. علاش اف دو اكس موان ايكغيك اودي؟ لان هنا عندي السي دو اف مع دلتا. دونك غنمشي نشوف لو سين تاع شنو باش نوتيلي لا بوزيسيون غولاتيف تاع السي دو اف مع دلتا. غنمشي نوتيلي لو سين تاع شنو؟ تاع اف دو اكس موان ايكغيك. اول حاجه قلنا اف دو اكس موان ايكغيك راه فايت حسبناه قبيله فاش حسبت لا ليميت. ها هي هنايا اف دو اكس موان ايكغيك هو هادشي اللي كاين هنايا. هي موان زان دومي اكسبونونسيال اكس موان دو لو تو فاكتور تاع شنو؟ تاع اكسبونونسيال اكس موان دو موان 4. مزيان. دونك باش نوتيليو لو سين تاع هاد لا ديفيرونس هاد ليكسبونونسيال راها ديما ستريكتومون بوزيتيف، موان زان سور دو راها ستريكتومون نيجاتيف. دونك بقالنا هادشي. دونك خصني نيتيدي لو سين تاع هادشي. انا شنو كنعرف هادي؟ كنعرف غير فوقاش كتساوي زيرو. هي اللي درت دابا هي اللي درت هنايا. ولكن اخا عرفتها كتساوي زيرو ما عرفتش دابا راه كطانولا هادشي. فين كيطانولا هاد لا كونتيتي هادي؟ فوقاش كتساوي زيرو؟ ملي يكون اكس يساوي هادشي. ولكن ملي يكون اكس سوبيريور ولا انفيريور ما غنعرفش لو سين. دونك شوفوا شنو غندير. قلنا اكسبونونسيال دو اكس موان 2 موان 4. هادشي كامل راه خدام ساشون كو اكس ابارتين ار. مزيان. دونك هنايا شنو غندير؟ غنمشي نشوف فوقاش هادشي بوزيتيف ولا فوقاش نيجاتيف. غنحاول نمشي بلي زيكيفالونس صافي. دونك غندير فوقاش هادشي ندير فوقاش بوزيتيف سي اي سورمونس. داكشي اللي درت ليكواسيون غنعاودو لهاد لينيكواسيون. دونك غندخل الالين. غندخل الالين ما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون هادشي بعدا راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك عندي الحق ندخل الالين. غندخل الين وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون الين راها ستريكتومون كرواسونت. دونك غندخل الين هنا غتعطينا اكس موان 2 وما غنغيرش لوردر. علاش؟ لان لا فونكسيون اللي ابليكيت هنايا اللي هي الالين في هذه الحاله ستريكتومون كرواسونت. هاد موان 2 غتمشي للجات ولي بلس 2 ولا غناجوتي هنا 2 وهنا 2. مزيان. دابا فوقاش هادشي كيكون بوزيتيف؟ ملي يكون اكس سوبيريور من لا سوليسيون اللي لقينا قبيله. في نظركم فوقاش غيكون نيجاتيف؟ الا رديتو البال هنا هادي راه متكافئه مع هادي. دونك فوقاش هادي غتكون نيجاتيف؟ غدير هنا النيغاسيون وغدير هنا النيغاسيون. الور غنمشي نجمع هادشي في لو طابلو تسين. دونك اول حاجه غنديرها هي هاد لا كونتيتي هادي. من بعد غنتبع هادي. من بعد غنتبع هاديك ليكسبونونسيال اكس موان 2 موان 4. غندير هاد البرودوي كامل اللي هو اف دو اكس موان ايكغيك. وهنا غندير لا بوزيسيون غولاتيف. تاع شنو؟ تاع سي دو اف افيك دلتا. يلا هادي فين كتانولا ما عمرها ما كتانولا. علاش؟ لانها ستريكتومون نيجاتيف. هادي حتى هي راه ستريكتومون بوزيتيف. هادي فين كتانولا؟ راه عرفنا قبيله فين كتانولا. هنا كتساوي زيرو ملي يكون اكس ايكالا 2 بلس الين 4. هاد اكس ما تنساوش راه درنا قبيله سوا اكس ابارتين ار. علاش؟ لان هاد لا ديفيرونس راه مديفينها على ار كامله. مزيان. هاد الاختلاف هنايا للفوق هنايا ما كيعني والو، ولكن هنا غيولي يعني راه سوليسيون. دونك خصني ندير ديك الزيرو. و الا تانولات هادي، الا هادي تانولات هاد لا ديفيرونس تا هو غادي تانولا. مزيان. دونك هادي راه ستريكتومون هاد لا كونتيتي راه ستريكتومون نيجاتيف. هادي ستريكتومون بوزيتيف. هادي فوقاش كتكون بوزيتيف؟ ملي يكون اكس سوبيريور. دونك هنا بوزيتيف. دونك هنا غيكون نيجاتيف. بقى لنا هاد لا ديفيرونس. دونك الموان مع البلوس مع الموان عطينا بلوس، وهنا الموان مع البلوس عطينا موان.
هنا في الحقيقه خصنا ندير بان هنا غيكون لانترسيكسيون فهاد ملي يكون اكس ايكال 2 بلس ال غيكون لانترسيكسيون بين سي دو اف و دلتا. دونك هنا كيفاش غيكون عندي لهاد لا ديفيرونس بوزيتيف دونك سي دو اف هنا غيكون سي دو اف اي dessous مزيان. دونك انا لقيت بان سي دو اف راه اون دسو دو دلتا على لانترفال 2 بلس الين 4 بلس لانفيني وغادي يكون سي دو اف او دسو دو دلتا على لانترفال مول لانفيني داكشي اللي عطاونا تمايا. مزيان. دونك انا جاوبت على بتيت بي غندوز دابا لا تخوازيام كيستيون. مزيان. دونك اش غندير هنا غادي نفرق دونك عطاتينا موان اكس على اكس اللي هي موان زا 5 سور 2 على اكس ها هي موان زان دومي ها هي هنا غتعطينا اكسبونونسيال اكس موان 2 على اكس فوا هادشي غتبقى لنا هي اكسبونونسيال اكس موان 2 موان 4. واخا هنا غنقول لا ليميت كتساوي موان لانفيني ونقول علاش. يلا تبعو معايا. كا لا ليميت كون اكس تون فير بلس انفيني تاع موان زان بلس 5 على 2 اكس لا ليميت تاع هادي هي 0 مع موان زا هي موان زا. مزيان. اي لا ليميت كون اكس تون فير بلس لانفيني تاع اكسبونونسيال اكس موان 2 موان 4 لا ليميت تاع هادي هي بلس لانفيني. علاش؟ لان هاد اكس موان 2 طون فير بلس انفيني دونك ليكسبونونسيال تاع اكس موان 2 غيكون طون فير بلس انفيني مع موان 4 غتبقى هي بلس انفيني. مزيان. دابا شنو غندير؟ غنمشي نشوف هاد لا ليميت هادي بوحدها. اي لا ليميت كون اكس طون فير بلس انفيني تاع اكسبونونسيال اكس موان 2 سور اكس. تبعو معايا شنو غندير؟ هي لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني هاد اكسبونونسيال اكس موان 2 راه هي ليكسبونونسيال دو اكس غادي نابليكي هاد اكسبونونسيال تاع ا موان بي هي اكسبونونسيال دو ا على اكسبونونسيال دو بي. دونك غتعطينا هي اكسبونونسيال دو اكس على اكس فوا 1 على اكسبونونسيال او كار. مزيان. شحال كتساوي هاد لا ليميت هادي راه ليميت فوندامونتال خصكم عارفينها. ما تنساوش هاد لا ليميت لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع اكسبونونسيال دو اكس على اكس الا مشيت عوضتي غتلقى بلس انفيني على بلس انفيني ولكن حنا قلنا بان هاد اكس راه نيغليجابل بارابول ليكسبونونسيال دو اكس دونك هادي هي اللي غتغلب. دونك ليكسبونونسيال تاع بلس انفيني هي بلس انفيني. دونك هاد لا ليميت شحال عطاتينا بلس لانفيني. ما تنساوش بان هاد لا كونتيتي هادي راهي تنغيال بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف دونك غيال ستريكتومون بوزيتيف فوا بلس لانفيني لا ليميت تاع هادي هي بلس انفيني دونك عطاتنا بلس انفيني. يلا تبعو معايا. هادي شحال؟ بلس لانفيني ياك. هادي شحال؟ الله حسبناها هي بلس انفيني. بلس انفيني فوا بلس لانفيني هي بلس لانفيني فوا هاد لو نومبر لي نيجاتيف غتعطينا موان لانفيني. موان لانفيني موان زا غادي تبقى هي موان لانفيني. دونك انا درت لا موان لانفيني وقلت علاش. دونك ولا كوم شوفوا معايا شنو غندير. كوم لا ليميت شحال حسبنا قبيله لا ليميت بلس انفيني لا ليميت بلس انفيني راه هي موان لانفيني او لا ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني تاع اف دو اكس سور اكس هادي شحال كتساوي؟ الله حسبناها هي موان لانفيني. دونك اش غنقول؟ دونك سي دو اف ديما ملي كتحسب لا ليميت في لانفيني تاع شي فونكسيون كتلقاها لانفيني وكدوز كتحسب لا ليميت في بلس لانفيني على حسب شنو عندك هنايا تاع اف دو اكس على اكس وكتلقى لانفيني. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان سي دو اف ادمي لاكس دي زوردوني كوم برونش بارابوليك
او فوازيناج دو اشنو عندك هنايا؟ واش بلوس انفيني ولا موان انفيني؟ دونك هنا شنو غنكتب؟ دونك سي دو اف لا كورد دو لا فونكسيون اف ادمي لاكس ديزوردوني. علاش ديزوردوني؟ لان خرجت لنا هنا لانفيني. كون خرجت ليا زيرو غنقول لاكس دي زابسيس. ديزوردوني كوما شنو؟ كومبونج بارابوليك و فوازيناج تاع شنو؟ فوازيناج دو بلوس انفيني. فوازيناج فين اكس طونفير. مزيان. دونك احنا درنا لانتربريتاسيون جيومتريك تاع الريزولتا اللي لقينا. نمشي معاكم دابا لا كاتريام كيستيون. بتيتا قالوا لي مونطري كو بور توت اكس ابارتين ا ار لا فونكسيون ديريفي تاع لا فونكسيون اف راه كتساوي داك اللي عجبت تمايا. دونك اول حاجه قالوا لي بور توت اكس. دونك باش غنبدا بسوا اكس، سوا اكس ان ريال. نورمالمون هنايا قبل ما ندير لا ديريفي خصني نمونطري بان لا فونكسيون اف راه ديريفابل. علاش غتكون ديريفابل؟ لان ديك اكس موان 2 ديريفابل على ار. دونك الا درنا لا كومبوزيت لو كومبوزي تاع ليكسبونونسيال مع اكس موان 2 غادي تبقى ديريفابل، وملي غنديروا ليها او كاري غادي تبقى ديريفابل. دونك غندير هنا اون اف اي ديريفابل سور ار. on a f prime du x. غادي نمشي نرومبلاسي لا فونكسيون اللي هي موان اكس. هنا عندي لا سوم. دونك غندير لا ديريفي تاع هادي بلس لا ديريفي تاع اش. لا ديريفي تاع موان اكس هي موان زان. لا ديريفي تاع لا كونستونت هي بلس زيرو. مزيان. عندي هنا كونستونت فوا هاد لا فونكسيون. لا كونستونت غتبقى، وهادي غندير ليها لا ديريفي. موان زان بلس زيرو اللي هي موان زان. الكونستونت غتبقى علاش؟ لان عندي برودوي تاع فونكسيون مع كونستونت غتبقى. شنو عندي هنايا؟ عندي لا ديريفي تاع البرودوي. مزيان. لا ديريفي تاع هادي خصكم تكونوا عارفينها. انا غنكتب على شكل او فوا في. لا ديريفي تاع هادي راه هي او بريم في بلس او في بريم. دابا غناخد هادي هي لا فونكسيون او، وهادي كامله هي في. مزيان. واحد الحاجه اخرى عاوتاني، لا ديريفي تاع هاد اكسبونونسيال اكس موان 2 كلشي بريم. لا نورمالمون لا ديريفي تاع هادي شنو هي اكس موان 2 بريم فوا اكسبونونسيال اكس موان 2. شنو هي لا ديريفي تاع اكس موان 2؟ راه هي واحد. دونك شنو هي لا ديريفي تاع هادي؟ هي النيت. علاش؟ لان ردوا البال. علاش؟ لان لا ديريفي تاع هادي كتساوي واحد. راه ماشي ديما كتساوي واحد. شوفوا معايا غير كون كانت هنا موان اكس غتولي لا ديريفي هي موان زا، وانت الا نسيتي ديك موان زا كلشي مشى. دونك لا ديريفي تاع هادي تاع او بريم هي هادي النيت. ها هي. علاش؟ لان هادي غتعطينا 1. ها هي اكسبونونسيال اكس موان 2 فوا في. هادي هي في كامله غنخليها بلوس. ها هي. هادي غنخليها وهادي غندير لها لا ديريفي. ولكن شنو هي لا ديريفي تاع هادي؟ لا ديريفي تاع موان 4 راه هي زيرو. وشنو هي لا ديريفي تاع هادي؟ راه هي النيت. هي اكسبونونسيال اكس موان 2. هنا هاد الكونتيتي فوا نفسها هي او كاري.
موان 4 في هادشي ها هي. هاد الكونتيتي فوا نفسها هي بلوس اكسبونونسيال اكس موان 2 لو تو او كار. هنا الكونتيتي بلوس lui-même شحال عطاتني هي 2. عدد بلوس نفسه هي 2 فوا داك العدد. هنا شنو غندير؟ نحاول نديفلوبي بهاد موان 1 سور 2. دونك ملي غنديفلوبي غتمشي 2 مع 2 غتبقى لنا هي موان اكسبونونسيال اكس موان 2 لو تو او كاري. ولكن ماشي غير ديفلوبي لا هادي وغتحبس، ما تنساش ديفلوبي حتى مع هاد. دونك الموان مع الموان غتعطينا بلوس. هنا 1 سور 2 فوا 4 هي 2 وغتبقى لنا هاد ليكسبونونسيال اكس موان 2. ما درت والو غير نشرت بموان 1 سور 2. ماشي غتنشر على هادي وتحبس، لا نشر على هادي وموان مع الموان تعطيك بلوس و 1 دومي عاوتاني مع هادشي. هنا 4 على 2 راه تعطينا هي 2. دابا اش غندير؟ غنوصل هنا وغتشوف اشنو قالوا لي مونطري. الا رديت في البال قالوا لنا مونطري موان شي حاجه. دونك اول حاجه فاش غنفكر عندي هنا موان، غنوصل هنا خصني نفاكتوريزي بالموان. ها هي موان نفاكتوريزي. دونك شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا 1 ملي فاكتوريزيتي بالموان كاع هاد لي سيناد وقلبهم. دونك موان رجع بلوس، هاد الموان حتى هي غترجع بلوس وهاد البلوس غترجع موان. علاش؟ لان فاكتوريزيت بالموان. وشنو هي هادي؟ هادي راه ايدونتيتي روماركابل. ا او كاري موان 2 ا فوا بي بلس بي او كاري. هاد الان راه نقدر نرجع ا او كاري. هادي راه هي ليدونتيتي روماركابل هاديك اللي عطاونا تمايا اكسبونونسيال اكس موان 2 موان 1 لو تو او كاري. شوفوا معايا هاد الموان ها هي. دونك ديفلوبي هادي شوفوا واش غنلقاو. هادي او كاري ها هي موان 2. علاش موان؟ لان هنا كاينه موان 2 هادي فوا هادي، راه هادي فوا 1 هي النيت بلوس 1 او كاري ها هي. مزيان نمشي معكم دابا لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون اف. دونك باش ندريسي لو طابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون اف خصني ندير بعدا لو سين تاع لا فونكسيون ديريفي اللي هي اف بريم. soit x1 réel. دونك باش ندريسي لو طابلو دو فارياسيون خصني بعدا نشوف اف بريم فين كتساوي 0. اون اف بريم دو اكس ايكال 0 فوقاش سي سولمون سي. غنمشي نرومبلاسي اف بريم داكشي اللي كتساوي. دونك هاد موان زعما كتساوي 0. دونك اش كيعني؟ كيعني بان هادشي او كاري كيساوي 0. ديما ملي تكون عندك شي حاجه او كاري ايكال 0 هادشي اش كيعني؟ هادشي بان ديك الحاجه ايكال 0. دونك ليكسبونونسيال تاع اكس موان 2 موان 1 ايكال 0. Donc exponentielle x moins 2 égale à 1. اش غندير؟ ندخل لا فونكسيون الين، ندخل هنا الالين وهنا الالين. دونك عطاتنا x moins 2 égale à الالين دو 1 اللي هي 0. دونك x égale هاد موان 2 غتمشي لهاد الجهه غتولي 2. الور نقدر دابا ندير الطابلو دو فارياسيون، الطابلو دو لو سين، ومن بعد نستنتج منو طابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون اف. لا فونكسيون اف راه مديفيني على ار كامله. دونك غندير لانترفال مول لانفيني، لانترفال اوفير مول لانفيني بلس انفيني. هنا اش غندير؟ غندير هاد لا كونتيتي هادي اكسبونونسيال اكس موان 2 موان 1 لو تو او كاري. هنا غندير اف بريم دو اكس وهنا غندير لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف. دونك هادي فين كتانولا هادي؟
هادشي او كاري نساو هادشي فوقاش كتساوي 0 ملي يكون اكس ايكال 2 مزيان. ولكن شوفوا معايا هنا راه عندي هنا او كاري عندي او كاري دونك ديما غتكون بوزيتيف غتكون ستريكتومون بوزيتيف سي اكس ديفيرون دو 0 علاش لان عندي او كاري وغتكون ايكال 0 سي اكس ايكال 2 ولكن شوفوا معايا شنو عندي هنا في اف بريم راه عندي واحد الموا دونك غادي تبقى انولا في 2 ولكن هاد لو سين غادي يتقلب علاش لان غنضربو في الموا دونك غتولي هنا موا وهنا موا علاش لان هاد الموا هادي ردوا البال ما تنساوش هاد الموا هادي مزيان. دونك لا فونكسيون غادي تكون ستريكتومون ديكرواسونت علاش قلت ستريكتومون واخا كتانولا غادي تكون ستريكتومون ديكرواسونت علاش لانها راها لا فونكسيون اف بريم راها ستريكتومون راها نيجاتيف علاش ما قلت ستريكتومون نيجاتيف لانها كتانولا في جوج ولكن كتانولا في واحد النومبر فيني تاع لي بوين اللي هي كتانولا غير في 2 دونك نقدر نقول اش ممكن نقول هنايا pour toute x هادشي من بعد الطابلو pour toute x appartenant à R اف بريم دو اكس كي دايره راها نيجاتيف ردوا البال راها نيجاتيف علاش لانها كتساوي 0 كون اكس ايكال 2 ولكن علاش هنا اخا نيجاتيف اشنو قلت هنا قلت ستريكتومون ديكرواسونت لانها كتانولا في واحد النومبر فيني ملي كتكون هاد ليكواسيون هادي ملي كتكون لونسومبل ولا لو نومبر تاع لي سوليسيون فيني نقدر نقول ستريكتومون لا ليميت في موال انفيني هي بلس انفيني و لا ليميت في بلس انفيني هي موال انفيني دونك احنا درنا طابلو دو فارياسيون اف سكوند دو اكس لا ديفينيسيون تاعي هي هاد هي غنمشي لاف بريم لا فونكسيون ديريفي وغنعاود نديريفيها مزيان. دونك هنا هاد لا كونستونت اللي هي موانزه غادي تبقى علاش لان عندي هنا فونكسيون فوا كونستونت دونك غادي تبقى الا رديتو البال هادي راه كتكتب على شكل u à la puissance n u à la puissance n لا ديريفي تاع هادي هي n فوا u بريم فوا u à la puissance n moins 1 دونك هاد المها هي دابا عندي ديك الان هي 2 دونك ديك الدو غتهبط ها هي 2 فوا شنو فوا لا ديريفي تاع هادي دابا عندي او هي هادشي اللي دورت عليه بالاحمر بريم فوا او اللي هي اكسبونونسيال اكس موان 2 موان 1 لو تو على بيسونس ديك 2 موان 1 ان موان 1 دونك 2 موان 1 غتعطينا لا بيسونس 1 نقدر ديك ما نكتبهاش دونك هي موان 2 ما تنساوش قبيله لا ديريفي تاع موان 0 هي 0 وشنو هي لا ديريفي تاع هاد ليكسبونونسيال اكس موان 2 راه درناها قبيله قلنا هي هادي راه هي ليكسبونونسيال اكس موان 2 علاش لان لا ديريفي تاع اكس موان 2 راه هي 1 دوك اش غيبقى لنا هنا اكسبونونسيال اكس موان 2 فوا اكسبونونسيال اكس موان 2 موان 1 على بيسونس 1 مزيان. دونك هذه هي لا فونكسيون اف سكونداريتي قالوا لي بوي مونطري بان لو بوين دابسيس دو يدوردوني 2 ايت ان بوين دانفليكسيون دونك باش نقول بان هذيك راه بوين دانفليكسيون غنمشي نشوف لابسيس تاع ديك البوين هو 2 دونك باش نقول بان هذا البوين راه بوين دانفليكسيون خص تكون هاد لا فونكسيون سكوند هادي اف سكوند هادي خصها تكون كتانولا في جوج في ديك الدو شونج دو سين ماشي نو شونج با باش لا كونفكسيتي تغير دونك هاد موان 2 راه ستريكتومون نيجاتيف هاد ليكسبونونسيال اكس موان 2 حنا راه كنعرفوا بان ليكسبونونسيال تاع شي حاجه ديما كتكون ستريكتومون بوزيتيف بقات لنا هادي غنمشي نديرو لو سين تاع هادي بوحدها دونك اون
اكسبونونسيال اكس موان 2 موان 1 غنشوفوها فوقاش بوزيتيف. راه كنعرفو فوقاش كطانولا ياك فاين درناها، ها هي كطانولا في 2، ولكن ما غنعرفش شنو ندير من بعد 2 قبل 2. دابا هاد لا كونتيتي هادي هاد اكسبونونسيال موان 2 موان 1 فوقاش كتساوي 0 كون اكس ايكال 2، ولكن ما غنعرفش لو سين تاع هادشي ابري 2 و افون 2. دونك غنمشي نشوف فوقاش بوزيتيف، و الا عرفت فوقاش بوزيتيف داكشي الاخر غتكون فيه نيجاتيف. دونك ليكسبونونسيال تاع اكس موان 2 سيبيريور من 1. هنا غنابليكي لا فونكسيون الين، و لا فونكسيون الين ستريكتومون كرواسونت. دونك ملي غنابليكي الين هنا وهنا ما غاديش نغير لوردر. دونك غندخل هنا الين غتعطينا اكس موان 2، وغندخل هنا الين غتعطينا الين دو 1 اللي هي 0. وعلاش ما غيرش لوردر؟ نعاود غنابليكي هنا، غندخل هنا الالين وهنا الالين. علاش ما غيرش لوردر؟ لان لا فونكسيون الين ايت اون فونكسيون ستريكتومون كرواسونت، ولا نقدر نقول غير بانها كرواسونت. دونك اكس سوبيريور من 2 هاد موان 2 رجع على تجي. دونك فوقاش هادشي كيكون بوزيتيف كون اكس سوبيريور ايكال 2. حنا خدام على ار كامله، دونك لانترفال اوفير موان لانفيني بلوس انفيني. مزيان. دونك اش غندير هنا؟ غندير موان 2، غندير هاد ليكسبونونسيال اكس موان 2، ندير هاد ليكسبونونسيال اكس موان 2 موان 1. واش غندير هنا؟ البرودوي تاعهم كامل اللي غيعطينا اف سكوند. مزيان. هادي راه ستريكتومون نيجاتيف، هادي ستريكتومون بوزيتيف، وهادي فين كطانولا ردوا البال غتكون ايكالا 0 كون اكس ايكالا 2. مزيان. دونك هاد الخط هذا هنا ما كيعني حتى حاجه غير بحالو بحال هاد الخطوط تاع الطابلو، ولكن هادي عندها معنى. اش كتعني؟ بان كون اكس ايكال 2 هادشي غيكون ايكال 0. مزيان. دونك هاد لو نومبر موان 2 راه ستريكتومون نيجاتيف، ليكسبونونسيال راه كنعرفوها بانها ستريكتومون بوزيتيف. ليكسبونونسيال تاع شي حاجه، ليكسبونونسيال تاع شي حاجه ابارتينا ار ديما كتكون ستريكتومون بوزيتيف على ار. دونك بقات لنا هادي دابا لحد الان كنعرف غير فين كطانولا ياك، ولكن شوف واش ندير هنا. غادي تكون فوقاش كتكون بوزيتيف كون اكس سوبيريور من 2. دونك هنا غتكون بوزيتيف، وغتمشي لهنا غدير نيغاسيون تاع هادي، غيكون كيتكافئ مع النيغاسيون تاع هادي. دونك فوقاش هادي غتكون ستريكتومون نيجاتيف كون اكس انفيريور ستريكتومون من 2. مزيان. اشنو بقى لنا دابا؟ دونك بويسكو هادي طانولات الا كانت هادي كتساوي 0، دونك هاد البرودوي كامل غيكون كيساوي 0. دونك اف سكوند غتكون كتساوي 0. هنا غتعطينا موا، وهنا الموا مع الموا غتعطينا بلس. مزيان. دونك الوغ شنو عندنا هنايا؟ عندنا لا فونكسيون اف سكوند سانول فاش سانول اي change de signe فاش في 2 en 2. Alors le point A d'abscisse 2 est d'ordonnée if de 2. هذه غتعطينا A 2 غنخليها، وملي غنمشي نحسب if de 2 ملي غنحسبوا ليماج تاع 2 غنلقاوها هي 2. دونك هاد البوين هادي مالها est un point d'inflexion، est un point d'inflexion فاش du si du f de la courbe de la fonction f. نتمنى شي يكون واضح ومفهوم. دابا غندوز معكم لا كيستيون 6. في لا كيستيون 6 قالوا لنا مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0 راه ادمي اون سوليسيون اونيك الفا تيلكو الفا ابارتي داك عطاونا تما لونكادرومون من اخر نقدر نجبدو تما لانترفال. دونك اش غنستعملو هنايا؟ غنستعملو تيوريم دي فالور انترميديير ياك. شنو هما لي كونديسيون تاع التيوريم؟ خصها تكون كونتينيو، خصها تكون ستريكتومون مونوتون. لا فونكسيون اف راه ستريكتومون ديكرواسونت. شنو بقى لنا؟ بقى لنا غير لا كونتينيويتي. دونك اول حاجه نبدا بلا كونتينيويتي. دونك اون لا فونكسيون اللي كتاسوسي ل x
شوفوا معايا لا فونكسيون اف. لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس موان اكس بلس 5 سور 2. مزيان. هاد لا فونكسيون هادي راه مديفيني على ار كامله، ولكن حنا شنو قالوا لنا هنايا؟ خصني نمونطري غير بانها كونتينيو على هاد على لانترفال اوفير 2 بلس الين 3 والبور الاخراني هو 2 بلس الين 4. دونك هادي راه فونكسيون بولينوميال، دونك غتكون كونتينيو على ار كامله اون بارتيكولي على داك لانترفال اللي قلت دابا. دونك هادي اون نعملها اي كونتينيو سور داك لانترفال غنسميه صافي. شنو هو لانترفال؟ هو لانترفال اوفير دو شنو 2. علاش درت هنا اوفير؟ لان قالوا لي تما الا رديتو البال لونكادرمون فيه ستريكت. مزيان. دونك وقت ما نقول كا راه هو هذا لانترفال. وشنو عندنا عاوتاني؟ شوفوا معايا لا فونكسيون. قلنا لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس اكسبونونسيال تاع اكس موان 2. علاش هادي غتكون كونتينيو على ار؟ لان هاد اكس موان 2 راه كونتينيو على ار، وعندي هنا لا فونكسيون اكسبونونسيال كونتينيو على ار. دونك هاد لو كومبوزي هذا غادي يبقى كونتينيو على ار. و اون بارتيكولي على كا، حيت حنا خدامين غير على كا لانترفال كا. مزيان. ونعاود تاني لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس اكسبونونسيال اكس موان 2، ولا نقدر ندير هنا الور هادي مالتها هي اي كونتينيو سور كا. الور دونك لا فونكسيون اف كامله اف مالها غادي تكون كونتينيو سور لانترفال كا. علاش؟ لان غير غندير لي زوبيراسيون على هذه. هنا غندير لي زوبيراسيون على هادشي، وغادي تبقى لا فونكسيون اف كونتينيو على ار كامله اون بارتيكولي على هاد لانترفال. مزيان. دوك سالينا مع لا كونديسيون الاولاني تاع لا كونتينيو تاع تي في اي. شنو بقى لي دابا؟ شوفوا ليكواسيون شنو فيها. ليكواسيون فيها اف دو اكس ايكال زيرو. ردوا البال مزيان هاد الزيرو هادي. خصني نمونطري بان زيرو راه كومبري اونتخ اشنو؟ اونتخ ليماج تاع هاد البور و ليماج تاع هاد البور هذا. علاش بالضبط زيرو؟ لان قالوا لي هنا اف دو اكس ايكال زيرو. خصني نمونطري بان زيرو راه كومبري اونتخ اشنو؟ محصور بين شوياش بين ليماج تاع هاد لو نومبر و بين ليماج تاع هاد لو نومبر. دونك اش غندير هنايا؟ غنمشي نكالكولي ليماج تاع هاد لو نومبر و ليماج تاع هاد لو نومبر، وقبل ما تحسب فوقاش غنقول بان زيرو راه كومبري اونتخ هاد لي زيماج تاع هاد لي نومبر. معنى اخر سواء ليماج تاع واحد فيهم خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف و ليماج تاع الاخر خصها تكون ستريكتومون نيجاتيف. دابا في نظركم فينا هو اللي ليماج تاعو خصها تخرج لنا ستريكتومون بوزيتيف؟ هنا غتمشي تشوف لا مونوتوني تاع لا فونكسيون اف راها ستريكتومون ديكرواسونت. لا فونكسيون اف راها ستريكتومون ديكرواسونت. مزيان. دونك ليماج تاع هذا خصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، غادي نلقاوها ستريكتومون بوزيتيف، و ليماج تاع هاد البورن هادي غادي نلقاوها ستريكتومون نيجاتيف. اون اف تاع 2 بلس الين دو 3. غنمشي لا فونكسيون اف، لا فورميل تاع لا فونكسيون اف هي دي. فيما لقيت اكس غنعوضها ب 2 بلس الين تاع 3. دونك اول حاجه غنمشي لاكس نملتيبليها في موان زا. دونك غندير هادشي في موان زا. دونك عطاتينا هي موان 2 موان الين 3. مزيان. بلس 5 سور 2. هنا مبقاش لي لاسباس غنرجع. موان 1 سور 2 فوا شحال؟ فوا اكسبونونسيال هادشي اكس هادشي موان 2. غتمشي 2 مع 2 تبقى لنا غير الين تاع 3 فوا شحال؟ اكسبونونسيال تاع هادشي موان 2 غتبقى لنا غير الين تاع 3. وما تنساوش ديك موان 4. وهادشي كامل يكال. دونك عطينا هنا موان 2 موان الين تاع 3 بلس 5 سور 2 موان 1 دومي اكسبونونسيال الين تاع 3
تلاقات لا فونكسيون اكسبونونسيال مع سا ريسيبروك اللي هي الالين غتعطينا هي تبقى لنا 3. هنا عاوتاني غتعطينا 3 موان 4 اللي هي موان 1. نحاولوا نسامبليفيو هادشي الا قدرنا. موان 2 موان الين تاع 3 بلس 5 سور 2. هنا الموان مع الموان تعطينا بلس 3 سور 2. هنا الدينوميناتور كومان دو غتعطينا 5 بلس 3 اللي هي 8 سور 2 اللي هي 4. 4 موان 2 اللي هي 2 موان الين تاع 3. شحال كتساوي الين تاع 3؟ راه عطاوها لنا هنايا الين تاع 3 هي شحال؟ هي 1.1. دونك هادشي ملي غندير 2 موان الين تاع 3 اللي هي كتساوي تقريبا 1.1 غيخرج لنا بان هادشي راه ستريكتومون بوزيتيف. غنمشي دابا نشوف ليماج تاع البور الاخر. البور الاخر هو شحال؟ هو 2 بلس الين 4. بنفس الطريقه غنرجع لا فورميل تاع اف وغنعوض فيما لقيت اكس غنعوضها ب 2 بلس الين 4. دونك شحال عطاتنا؟ موان 2 حيت غندير هادشي في موان حيت عندي تما موان اكس. دونك عطاتنا موان الين 4 بلس 5 سور 2 موان 2 موان 2 اكسبونونسيال هادشي موان 2 غتمشي له غتبقى لنا غير الين 4 فوا شحال؟ اكسبونونسيال الين 4 ما تنساوش موان 4. دونك موان 2 ها هي موان الين 4 ها هي بلس 5 سور 2 ها هي. هنا غتعطينا هادي هي 4 4 موان 4 هي 0. دونك هادشي كامل غيعطينا 0. هادشي كامل اش غندورنا غيعطينا 0. دونك غيبقى لنا غير هادشي. نقدر هنا نرجع لي دينوميناتور كومان. هادي غنرجع هي موان 4 موان 4 بلس 5 هي 1.5 موان الين 4. مزيان. موان وشنو هي الين 4؟ هي الين تاع 2 او كاري. علاش بالضبط درت هنا؟ لان هنا في لي دوني شنو عطاو لي هنايا؟ عطاو لنا هنا الين تاع 2 هي 0.7. دونك عطاتينا هي 1.5. هاد ليكسبوزون غيهبط عطاتينا موان 2 الين 2. وملي غتحسب هادشي غادي تلقى بانه راه ستريكتومون نيجاتيف. الور شنو لقيت دابا؟ بان 0 راه كومبري اونتر شنو؟ اونتر اف تاع 2 بلس الين 3. نقدر هادشي نقولو بطريقه اخرى نقول بان البرودوي تاعهم راه ستريكتومون نيجاتيف. هي شنو؟ اي اف تاع 2 بلس الين 4. مزيان. دونك d'après théorème des valeurs intermédiaires donc عندي la continuité و عندي zéro compris بين هادشي. donc d'après théorème des valeurs intermédiaires l'équation f de x égale هاد العدد اللي عندنا اللي هو 0 مالها admis une solution alpha telle que alpha compris entre 2 plus الين تاع 3 et 2 plus الين تاع 4. شنو بقى ليا تما؟ يردوا البال في لا كيسيون. شنو قالوا لي؟ قالوا لنا هنايا اون سوليسيون اونيك. دونك باش نيطابلير هنايا لونيسيتي اشنو خصني هنايا؟ خصني ستريكتومون مونوطون. دونك غنقول يكون غنزيد بان لا فونكسيون باش نقول ديك لونيسيتي تما شنو خصني نقول خصها تكون لا فونكسيون ستريكتومون مونوطون. يكون اف كي دايره هي في هذه الحاله عندنا راه ستريكتومون ديكرواسون تي اف اي ستريكتومون
décroissante. Alors اشنو؟ Alors alors l'équation f du x égale à 0. نكمل هنايا. admis شوف شنو غنقول une unique solution alpha telle que مزيان. دونك ساليت مع لا سيتيام كيسيون او لا سيزيام. دابا غندوز لا سيتيام كيسيون. في لا سيتيام كيسيون قالوا لنا construire delta issu de f dans le repère o et g. وما تنساوش بان الروبير او اي جي كي داير. شوفوا معايا هنايا او اي جي راه روبير اورتونورمي. وشنو اخر؟ وغناخدو لونيتي هنايا هي دو سنتيم. خلي هادشي هنا وغناخدو ورقه جديده ونحاول نكونستروي سي دو اف و دلتا. مزيان. غندير كلشي بكراي تا الاخر ونحاول نستعمل الستيلو. وما نصحكش تستعمل السيلو احمر. مزيان. دونك كي داير قلنا روبير عندنا اورتونورمي ياك. دونك باش ندير ديك الاورتونورمي اش غندير؟ غناخد هاد اللعيبات هادو باش يخرج عندي دوك لي زاكس متعامدين. دونك هما لي زاكس على اورتوغونال. شنو بقى لنا نورمي. شنو هي لونيسيتي؟ غناخد كل واحد هي 2 سنتيم. مزيان. ناخد هادشي بحال هكا. دونك ها هي واحد، خديت واحد هي جوج تاع السنتيم، ها هي جوج، ها هي 3، ها هي 4، ومن بعد نشوف واش انا محتاج لهادشي ولا لا. مزيان. يلا غير بشويه. اول حاجه اش غندير؟ غادي نمشي نكونستروي ديك دلتا. مزيان. شنو هي ليكواسيون تاع دلتا؟ هي هادي اللي عندنا موان اكس بلس 5 سور 2. هذاك دلتا راه فونكسيون لينيير ياك. دونك غناخد هنا اكس وهنا ايكغيك. مزيان. خصني جوج تاع لي بوين. غنمشي نعطي الاكس 5 سور 2. دونك ملي غنعطي الاكس 5 سور 2 غتعطينا موان 5 سور 2 بلو هي 0. مزيان. وهنا غنمشي نعطي لي اكس 0 غنلقى بان ايكغيك هي 5 سور 2. يلا نمشي نكونستروي هاد البوين. ها هو لابسيس، ها هو لوردوني. شنو هي 5 سور 2؟ 5 سور 2 راه هي 2.5. وهادي تا هي راه 2.5. دونك 2.5 0 هي هادي. دونك دلتا راه باس بار هاد البوان، والبوان الاخرى هي 0 2.5. 0 2.5 هي هادي. دونك لا دروا دلتا هو هذا. شوفوا معايا البلاصه فين نحبس هذا خصني نحبس حتى الاخر، وهنايا حبست هذا هنا خصني نحبس هنا. مزيان. يلا غير بشويه هنا. نمشي دابا للطابلو د فارياسيون. شوفوا معايا شنو عندي هنايا.
عندي اف بريم طانولات في دو، طانولات في دو ياك. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان سي دو اف اضمي في البوان ا راه فايت سمينا في سميتو في هاد البروبليم دو. اشنا هي ليماج تاع دو؟ هي دو. مزيان. في سي دو اف في هاد البوان غادي يكون عنده طونجونت اوريزونتال. علاش؟ لان اف بريم طانولات في دو. وقت ما يكون عندك اف بريم طانولات في شي نومبر، دونك في ديك النومبر ولا في ديك البوان دابسيس اكس يدور دوني ليماج تاعو. هنا راه اف دو هي دو. غيكون عندك طونجونت كي داير اوريزونتال. دونك غنمشي للبوان دو. هاد البوان هادي راه عندنا فيها طونجونت اوريزونتال. وما تنساوش بانها بوان دانفليكسيون. ما تنساوش بان هاد البوان راه عاوتاني بوان دانفليكسيون. دونك فين هي البوان دو. دونك ها هي 1 ها هي 2 هي هاد البوان هادي. دونك غنمشي لهاد البوان هادي وغندير واحد طونجونت اوريزونتال. علاش؟ لان اف بريم طانولات. وقت ما تكون عندك اف بريم كطانولات دونك عندك طونجونت اوريزونتال. مزيان. شنو عندنا عاوتاني في ليكزارسيس؟ بان هاد دلتا هذا راه ايتيون لاسيمبتوت اوبليك دو لا كورب سي دو اف او فوازيناج دو مول انفيني. دونك هاد دلتا بالنسبه للسي دو اف او فوازيناج تاع مول انفيني راه اسيمبتوت. دونك غيكون كيقرب ليه بحال هكا من الفوق ولا من التحت. غنمشيو نشوفوا لا بوزيسيون غولاتيف واش من الفوق ولا من التحت. شوفوا شنو عندنا اللي كيهمني هو هاد لانترفال هذا. راه فايت درنا ديك لا بوزيسيون هي هادي. دونك من المولافين لهاد ما كيهمنيش، كيهمني او فوازيناج دو مولافين. شكون اللي الفوق؟ راه السي دو اف هو اللي الفوق. السي دو اف هو اللي الفوق. دونك السي دو اف غيكون كيقرب من الفوق. مزيان. دونك واش غندير دابا؟ هذا راه اسيمبتوت. دونك السي دو اف غيكون كيقرب ليه. وهذا في هاد البوان، هاد البوان هادي عندي فيها طونجونت اوريزونتال وراها بوان دانفليكسيون بجوج. دونك ها هو طونجونت اوريزونتال تقدر باش تعرف السي دو اف منين كيمر بالضبط. غتمشي وغادي تشوف اشنا هي ليماج تاع زيرو. غتمشي تشوف اشنا هي ليماج تاع زيرو باش تعرف السي دو اف فين غادي يقطع لاكس ديزوردوني. غتمشي تشوف اشنا هي ليماج تاع زيرو. ماشي بالضروره هي هادي. انا راه غير جا داكشي مقاد وصافي. ماشي بالضروره هي هادي. انا راه ما حسبتهاش. انا غنبطا شويه من تحت باش ما مزيان. وشنو عندي في هاد البوان؟ عندي اسيمبتوت، عندي طونجونت اوريزونتال وراها بوان دانفليكسيون. شنو هي بوان دانفليكسيون؟ هي السي دو اف. هذه هي البوان ا دو. السي دو اف في هاد البوان خص يقطع الطونجونت. دونك ها هو السي دو اف غيقطع الطونجونت. مزيان. دابا فين غيمر هنا؟ هنا غادي نمشي نستعمل ديك ليكواسيون اللي السوليسيون تاعها هو الفا. عندي هنا اف دو اكس ايكال زيرو. قلنا ادمي اون سوليسيون اونيك الفا. هاد الفا كومبريونط هادشي. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان سي دو اف كوب لاكس دي زابسيس في واحد لي بوان اللي لابسيس تاعها هو الفا ولوردوني هو زيرو. اف دو اكس ايكال علاش؟ لان عندنا تما اف دو الفا ايكال زيرو. دابا ديك الفا ما عرفناش بالضبط لا فالور تاعها. اللي كنعرفوا عليها بانها كومبري اونتر 2 بلس الين 3 و 2 بلس الين 4. هاد 2 بلس الين 3 شحال كتساوي تقريبا؟ شنو هي الين 3؟ هي 1.1 تقريبا. وملي غناجوتيو عليها جوج دونك غتعطينا شحال؟ 3.1. ها هي 3 ها هي 3.5 3.1 كاينه تقريبا هنا. وهاد 2 بلس الين 4 الين 4 قلنا راه هي 2 الين 2. دونك هاد 2 فوا الين 2 هاد الين 4 شنو هي؟ راه هي 2 فوا الين 2. دونك غنضربو هادشي فوا 2 غتعطينا 1.4 ياك. ومع هاد 2 غتعطينا 3.4 تقريبا هنا. دونك الفا فين كاينه؟ كاينه في شي بلاصه هنايا.
دونك ستيلو اف خص يمر من هاد البلاصه هادي. دونك غيجي لي ستيلو اف بحال هكا مزيان. وفين كاينه الانترسيكسيون تاع ستيلو اف مع دلتا في واحد البوان اللي لابسيس تاعها شحال 2 بلس إلين 4 2 بلس إلين 4. دونك 2 بلس إلين 4 قلنا شحال تقريبا هي 3.4. دونك غنهبط هادي هنا بحال هكا. دونك ستيلو اف غيجي غيقطع في هاد البوان في البوان دابسيس هاد الاكس هادي. وما تنساوش بان ستيلو اف راه ادمي لاكس دي زوردوني كوما شنو كوم برونش بارابوليك او فوازيناج دو بلس انفيني. دونك غيكون غادي وكيبعد منو بشويه، غادي وكيبعد منو بشويه بحال هكا. دونك هذا هو لا كورب تاع ستيلو اف، هو هذا اللي بالاحمر متقطع. ما ننصحكش في الناسيونال دير السيلو احمر. انا غير هنا بغيت ندير لكم بزاف اللون باش يبان لكم ماشي مزيان. في الناسيونال عافاك ما تستعملش السيلو احمر. نمشي معكم دابا لا 8 كيستيون. باش تكون لا فونكسيون اف ادميون فونكسيون ريسيبروك عندنا واحد الكونديسيون سيفيزون، خصها تكون اف ستريكتومون مونوتون وخصها تكون كونتينيو. دونك على شنو هنايا قالوا لنا لا فونكسيون اف، ما قالولوش لنا على لانترفال. دونك غنخدموا على دي دو اف كامله اللي هي ار. دونك اون اف اي كونتينيو sur R. واش نخر on a f est strictement décroissante sur R, alors f admet une fonction réciproque if moins 1 définie sur شنو sur f تاع r. مزيان اللي هي في هذه الحاله هي f تاع لانترفال اوفير موان لانفيني بلس لانفيني. كي دايره لا فونكسيون f على r كامله راها كونتينيو ستريكتومون و ستريكتومون ديكرواسونت. دونك ليماج تاع لانترفال هي شنو؟ دونك هنايا غنقلب الاوردر ياك وهادو خارجين. دونك غندير لي ليميت. دونك غتعطينا هي لا ليميت هنا بلس لانفيني تاع اف دو اكس، وفي البور الاخر غندير لا ليميت تاع موان لانفيني. علاش قلبت هادشي؟ لان لا فونكسيون ستريكتومون ديكرواسونت. لا ليميت في بلس لانفيني راه هي موان لانفيني، ولا ليميت في موان لانفيني راه هي بلس لانفيني. وشنا هي هادشي؟ هي r. دونك لا فونكسيون اف موان 1، دونك لا فونكسيون اف موان 1 اللي هي لا فونكسيون ريسيبروك تاع اف راها مديفيني على اف دو ار اللي هي ار نيف. مزيان نمشي معكم لبتيت بي. بتيت بي قالوا لنا كونستروير دون لو ميم روبير او اي جي لا كورب ريبريزونتاتيف دو لا فونكسيون اف موان 1. وقالوا لنا تما روماركي بان لا دروات دلتا راه بيربونديكولير على لا بروميير بيسيكتريس دو روبير. دونك هنايا باش نكونسترويو ستيلو اف شنو كنديرو؟ كنمشيو لا كورب تاع لا فونكسيون اف وكنديرو ليه سيميتري بارابور على لا بروميير بيسيكتريس. لا بروميير بيسيكتريس هو لا دروات ديكواسيون y ايغال اكس. دونك لا دروات ديكواسيون y ايغال اكس هو هذا. تقدر دير هنا 0 0 1 1 ولا 2 2. انا غنستعمل 2 2 لاش لان انا فايت كونسترويتها. ندير غير الكرايون تام نكونستروي داكشي مزيان عاد ندير ستيلو. وما ننصحكش دير ستيلو في الناسيونال. مزيان قالوا لنا روماركيو بان هاد الدلتا راه بيربونديكولير مع هاد لا دروات هذا اللي y كتساوي x كيتسمى لا بروميير بيسيكتريس
تاع الروبير. دوك اش غندير هنا؟ غنمشي للسي دو اف وغندير ليه سيميتري بارابور شنو؟ بارابور هذا. مزيان. يلا تبعوا شنو غندير؟ نكونستروي تاع سي دو اف موان زا بالخضر. مزيان. يلا تبعوا معايا. دوك اول حاجه غندير غنمشي لهاد البارتي هادي، غنمشي لهاد البارتي وغندير ليها السيميتري. دونك شنو هي السيميتري تاع هاد البارتي؟ غتكون هنا. يلا تبعوا معايا شنو غندير هنا. دونك السي دو اف غيتم جاي بحال هكا. لا نديرها بالكرايون حتى من بعد، عاد نستعمل السيلو. فين غيجي؟ اشنو هو السيميتري تاع هاد البوان؟ راه هي النيت. لا تبعوا معايا شنو غندير؟ غنمشي لها الطونجونت هذا حتى هو غندير ليه السيميتري. دونك السيميتري تاع الطونجونت وهو هذا. السيميتري تاع هاد البوان غتجي تقريبا هنا، والسيميتري تاع هادي بارابور. ديما ملي كنقول السيميتري بارابور هذا y كتساوي اكس، والسيميتري قلت السيميتري تاع هاد البوان غتجي تقريبا في البلاصه هنايا، والسيميتري عادي غتجي هنايا. يعني شنو غيوقع للسي دو اف موان زا؟ دونك السيميتري تاع هاد البارتي هادي ها هي غيتم جاي لا كور بحال هكا تاع اف موان زا، غيتم جاي لهنا بحال كيما هذا مشى لهنا قبل هذا راه دوات كوم طونجونت. دونك غيجي تا هو الاخر غيجي بحال هكا. ندير هنا طونجونت مزيان. دوك اش غيوقع للسي هذا اشنو هذا؟ قطع الطونجونت ياك. دونك تا السي دو اف موان تا هو يقطع الطونجونت. مزيان. ولكن من غيمر هنايا شحال كتساوي تقريبا هاد الفا هادي؟ واخا غنحتاج لهاد اللعيبات هادو. دونك هنايا كاينه 1 2 ها هي 3 ها هي و4 ها هي. دونك قلنا بان ديك الفا فين كاينه تقريبا. شوف هنا هذه هي 1 2 كاينه هنا 3 ياك 3 تقريبا ها هي 3. دونك الفا كاينه هنا. دونك غنمشي حتى لهاد الفا غندير ليها السيميتري باش السي دو اف يمر. السي دو اف موان خصو يمر من هاد البوان. وهنا ما ديروش باغاليل مع هذا، لا يكون مايل واحد شويه كيما هذا مايل واحد شويه ليه حتى هذا خصو يكون مايل. دونك نحاول نكونستروي دابا بالستيلو. انا غنكونستروي غير باش يبان لكم ماشي مزيان. باش عرفت هنا من الضبط مشيت لهاد الالفا هادي ودرت ليها السيميتري بارابور هاد البوان هادي السيميتري تاعها غتجي هنا. وهذا عافاكم ماشي باغاليل مع هذا مايل واحد شويه. مزيان. دونك هذا هو لا كورب تاع لا فونكسيون. دونك اش غندير دابا؟ هنا هذا تاع لا فونكسيون اف باش ما يتخربطش لكم هادشي. انا غنديرو كامل ما غنديروش متقطع غير باش حيت هنا يقدر في سميتو غيبان لكم اللون بحال. دونك غندير هذا كامل. ردوا البال هذا راه ماشي باغاليل مع هذا، راه كيبعد منه ولكن بشويه. دونك هذا اللي بالاحمر هو السي دو اف، وهذاك اللي بالخضر متقطع هذاك هو السي دو اف موان زا. لا كورب تاع لا فونكسيون ريسيبروك دو لا فونكسيون اف. نمشي معكم لبتيت سي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دونك لا كورب بلا يبان لكم كان مزيان. هذا هو لا كورب عندنا. هذه هي لا كونستركسيون تاع دلتا سي دو اف موان زا و لا بروميير بيسكسريس. نحاول هنايا نكونسترويه نديرو بالزرق. دابا ملي هادشي مزيان نقدر نستعمل السيلو. هذا هو لا دروات ديكواسيون y إيكال اكس. نقدر الطونجون تا هو نديرو بالستيلو. ندير واحد الرابيل. اف موان زا
اي ديريفابل اون y زيرو. هاد y زيرو غناخدها هي اف دو x زيرو. عندي واحد لا كونديسيون سيفيزون هو هذا سي فوقاش. عندي جوج تاع لي كونديسيون، خصها تكون اف اي ديريفابل اون اكس زيرو. ولا دوزيام كونديسيون هو خص تكون اف بريم دو اكس زيرو ديفيرون دو زيرو. الا عندي هاد جوج تاع لي كونديسيون غنقول بان اف موان زا راه ديريفابل فين؟ في ليماج تاع اكس زيرو اللي هي ايكغيك زيرو. دو بلوس اشنا هي اف موان زا؟ قلنا هنا بانها ديريفابل ياك. اشنا هو لو نومبر ديريفي؟ شحال كيساوي؟ هو واحد على هادي درناها ديفيرون دو زيرو باش نحطوها في الدينوميناتور اف بريم دو اكس زيرو. يلا سبرومي هذا باش نغادر. هنايا قالوا لي غير كالكوليد. نورمالمون خصنا نقول بانها بعدا راه ديريفابل. باش مونطري بانها ديريفابل خصك تمونطري بان اف راه ديريفابل في اكس زيرو، خصك نمونطريو بان اف دو اكس زيرو راه ديفيرون دو زيرو. اش غندير انا؟ نمشي نطبق هادي نيشان، لان قالوا لي تما غير كالكولي. غنمشي نطبق هادي نيشان. دابا السؤال اشنا هي ايكغيك زيرو عندنا تمايا؟ ايكغيك زيرو هي هاد مزيان. اول حاجه قالوا لنا قالوا لنا تما واحد الرومارك ياك. قلنا اف موان زا تاع شنو؟ تاع دو موان إلين تاع تروا إيكالا شنو؟ إيكالا دو بلوس إلين تاع تروا. الوغ غندخل هنا اف وهنا اف. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان الا دخلت هنا اف غتعطينا اف تاع دو بلوس إلين تاع تروا، وهنا غتلقى اف مع صاغي صفر وغتعطينا هي دو موان إلين تروا. دونك هذا هو باش نرجع لكم الرابيد. هذه هي اكس زيرو عندي، وهذا هو إيكغيك زيرو. مزيان. قلنا غنمشي دابا نجاوب. قلنا شنو؟ اف موان زا بريم تاع شنو؟ تاع دو موان إلين تاع تروا. شحال كيساوي؟ هو واحد على شنو؟ على اف بريم تاع اكس زيرو. شنو هي اكس زيرو عندي؟ هي دو بلوس إلين تاع تروا. غنمشي لا فونكسيون ديريفي تاع اف هي هادي، وغادي نرومبلاس. دوك عطينا هي موان اكسبونونسيال اكس موان دو، وهاد اكس اصلا فيها دو. دوك غتبقى لنا هنا إلين تروا موان زا لو تو او كار. هاد المو غطلع الفوق هي موان زا. هذا عطيتنا 3 موان زا لو تو او كار اللي هي موان زا 3 موان زا اللي هي دو او كار هي 4. دونك هذه هي اف موان زا بريم تاع هاد لو نومبر اللي هي موان زا سور 4.